رجعنا لحضراتكم تاني من داخل مايو، ولكن المجاورة الرابعة جيم. ونفرق يا جماعة ما بين الرابعة والرابعة جيم. احنا في الرابعة جيم. المكان اللي احنا موجودين فيه هو العقار اللي قدام حضراتكم ده. العقار ده بيتباع كاش وقسط. خلونا نتكلم على القسط لان الناس كتير بيبقى عندها مشكلة في الفلوس. لو سيادتك عايز تتملك اي شقة في العقار ده فاهلا وسهلا بحضرتك. هتدفع لنا 500,000 جنيه، هتدفعهم للاستاذ ماجد ابو البراء اللي رقمه قدام حضرتك 500,000 جنيه، والباقي على سنة. باقي المبلغ على سنة، اما هتدفعهم بطريقة شهرية او هتدفعهم بنظام الكباري اللي هو نظام كل 3 شهور مبلغ في الاتفاق اللي بينك وبين الاستاذ ماجد. طبعا العقار اللي قدامكم ده متباع منه بس الشقتين الارضي تاني على طول اللي فوق منه، اما الباقي كله موجود ومتاح. وهندخل جوه طبعا ونوريكم التشطيبات. موجود كمان غرفتين، يعني الجانب اللي قدامكم ده احنا بحري، الجانب اللي قدامكم ده عباره عن غرفتين، اما الجانب ده هو الثلاث غرف. فمتاح في العقار غرفتين ومتاح 3 غرف. هندخل بقى للعقار، وعايز اقول لكم ان في قبل ما ندخل للعقار ان السطح كمان متاح للبيع والبناء. هنطلع فوق ونقول كل التفاصيل دي، نطلع ونشوف العقار من جوه. طبعا ده الشارع اللي بيجيبكم من الجامعة على طول من طريق عمومي اهو حتى نروح للعقار. ده الشارع اللي بيودينا للعقار او للعمارة. وده مسجد موجود في بداية الشارع برضو علشان اللي عايز كل الخدمات تكون موجودة. وده الشارع الرئيسي اللي كنا واقفين فيه، وعلى طول اهلا وسهلا بحضراتكم قدام العمارة. طبعا دي العمارة طوب حجر زي ما انتم شايفين، الارضيات زي ما انتم شايفين او السلالم او الدخلة كلها رخام، وزي ما قلنا قسط وكاش موجود. وتدخل بقى للشقة. طبعا العقار ده او الشقة العمارة دي فيها شقتين او نوعين من الشقق، غرفتين زي اللي احنا فيها دلوقتي والثلاث غرف. خلينا في الغرفتين. دي الصالة والتشطيب هتستلموا شهر واحد بس من مجرد كتابة العقد. شهر واحد من كتابة العقد. عبارة عن غرفتين، ادي الغرفة الاولى وادي الغرفة الثانية. وطبعا كل غرفة منهم فيها بلكونة خاصة بيها. وهنروح على طول للغرفة. طبعا الأول ده المطبخ، طبعا تشطيب برضو سوبر لوكس هو أمريكاني. وبعدين الحمام كمان تشطيب سوبر لوكس، وبرضو الأرضيات والسقف والحيطان كلهم سيراميك. نروح بقى الغرفة الأولى البحري. والعقار ده أو الشقة دي مساحتها 95 متر وكلها بحري قبلي، يعني شايفة البلكونتين بحري وقبلي. وبعدين البلكونه بتاعتها طله او يعني شايفه 3 شوارع عموميه. وعايز اقول لكم ان البلكونات بتاعه الشقه الاثنينات اكبر من الثلاثات، وده هتشوفوه من خلال الفيديو. طبعا ده شارع رئيسي اللي هتشوفوه دلوقتي، هو ده الشارع الرئيسي اللي احنا جايين منه، وده شارع تاني. وبعدين ادى الشارع الرئيسي كمان قدام الشقه. دي الصاله تمام، ودي الاوضه القبليه وبرده ليها بلكونه خاصه بيها. طبعا زي ما انتم شايفين بوريكم التشطيب، وهتستلم التشطيب بعد شهر من كتابه العقد. طبعا برضو بلكونه كبيره قياسا بالبلكونه الثلاثات. وده الشارع الرئيسي هناك اهو هنشاور عليه، ايوه ده. وبعدين برضو الناحيه الثانيه هنلاقي شارع رئيسي تاني اللي هو الشارع اللي احنا جينا منه اصلا للعماره، هو الشارع ده. تمام، ندخل بقى ناخد الشقه بشكل طولي. طبعا دي الشقه من الاوضه، وزي ما انتم شايفين هو ده المظهر بتاعها. وتقدر تلعب في التشطيبات انت لو حبيت وجاي من البدايه. نروح بقى للشقه الثلاثات. طبعا دي شقه الثلاثات بتبقى عباره عن غرفتين قبلي اللي هم قدامنا دول، ادي واحد ادي اتنين. والغرفه الثالثه هي الغرفه البحري، ده الحمام وده المطبخ، وبرضه معمول بالنظام الامريكاني. وهو مختلف شويه لو خدنا بالنا عن المطبخ اللي في الشقه الاثنينات. وادي الاوضه البحري. نروح بقى مع بعض للحمام. ده الحمام برضه تشطيب بالسيراميك ارض وسقف وحيطان. وده معانا كمان الاوضه الاولى البحري. وزي ما قلت لحضراتكم المساحات قدامكم، المساحات برضه تقريبا 95 متر. وعايز اقول لكم البلكونه بتاعت الثلاثه اصغر من البلكونه بتاعت الاثنينات، ولكنها طلة على نفس المظهر ونفس الشوارع لانهم كلهم بحري. دي طبعا الشقه دي قبلي بحري شرقي، وموجوده في نفس الواجهه ونفس كل حاجه. طبعا دي الغرفه الثانيه من الاول غرفه، يعني من الغرفتين اللي معانا القبلي. وهي ضيقه شويه عن الاثنين التانيين لانه واخده طولي كده شويه. دي بقى الغرفه الثالثه زي ما انتم شايفين برضو لها بلكونه خاصه بيها، يعني غرفتين لهم بلكونه، الغرفه الثالثه ملهاش بلكونه. نروح للبلكونه. ودي البلكونه برضو والشارع الرئيسي اللي احنا جينا منه ودخلنا للعماره. وبرضو زي ما قلت لكم المساحات، ايوه ده الشارع الرئيسي على طول الكبير اللي جاي من عند الجامعه او جاي من عند جاردينيا او الكلام ده كله يعني. وده الشارع. نروح بقى للشقه بمظهر داخلي. دي الشقه بالطول 95 متر، شقه ثلاثات في العقار. هتستلم تشطيب سوبر لوكس بعد شهر واحد من كتابه العقد، يعني شهر واحد هتستلم شقتك باذن الله سوبر لوكس، وتقدر تتدخل في التشطيبات لو ليك وجهه نظر مش حابب وحابب اللي هم بيقدموه. اهلا وسهلا بيك.
كمان العقار في نهايته السطح، والسطح اللي قدام حضراتكم ده متاح للبيع هو كمان. وعايز اقول معلومه انه معاه رخصته، يعني هتاخد وتبني على طول، والرخصه جاهزه مع الاستاذ ماجد ابو البراء. فمعاك السطح، معاك اكتر من شقه موجودين. شرحنا لكم العقار زي ما قلت متاح في القسط والكاش ب 500 الف جنيه مقدم. تواصل من خلال رقم التليفون الموجود في الفيديو قدام حضرتك مع الاستاذ ماجد ابو البراء وكلمه. ولو ما لقيتش حاجه عنده زي ما قلت لك في المكان ده او اللي قبل كده، كلمه هيوديك لاي مكان انت عايزه، بشرط تقول له انا تبع الكابتن طارق او جاي لك من خلال الكابتن طارق. ده الفيديو بتاع النهارده، وده العقار اللي كان قدام حضراتكم. اتمنى يكون عجبكم، ولو عجبكم تواصلوا مع الاستاذ ماجد ابو البراء يقول لكم بقى على الاسعار، طريقه التقسيط، طريقه كل حاجه خاصه بالعقار ده، وتوقيت المعاينه لو حبيتوا ان انتوا تيجوا وتعينوا. مستنيكم ان شاء الله في جمصه، وتحديدا في مايو في المجاوره الرابعه جيم، علشان تشوفوا العقار ده لو حبيتوه. يلا اشوفكم على خير، ما تنسوش تتواصلوا برقم الاستاذ ماجد. وانت كمان لو عندك شقه او عندك عقار حابب انت تعرضه، كلمني وان شاء الله نعرضه لك. سلام.